ضروري هذا الخطوة كثير مهمة. مرحبا، اليوم بدي اعمل الكنافة، طريقة كثير سهلة وكثير طيبة وكثير ناجحة 100%. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. لا تنسوا تشتركوا بقناتي. يا ميت اهلا وسهلا فيكم، تابعوا الفيديو للاخير ان شاء الله تعجبكم. بدي اعمل لك مو ناعم كثير ومو الخشن كثير، وهيك مثل ما شايفين حطيت الكوب السمنة وكوب القطر، صينيتين حطيت فيها السمنة. هلا شوي شوي بدي احط الكنافة فيه. لازم تكبسوا كتير منيح، انا كبست كتير منيح، اثنيناتهم نفس الشي، القياس واحد. وهلا بدي احط الجبنة فيه. عندي هون كيلو جبنة راح احطها فيه، اي جبنة بتصير. وهيك مثل ما شايفين حطيت السم عفوا الجبنة فيه. هلا بدي شوي هيك رشة بسيطة فوق كمان اللي حطيت الجبنة كمان كبستها، هي كمان راح اكبسها هيك. فرن بس بدي شغل من تحت والنار الواطي، وبس تصير فوق عفوا تحت، بعدين رح شغل الفوق شوي وخلص. وهيك بعد ما طلعته بالفرن راح هيك للاطراف بالسكينة، رح هيك ساوي. ضروري هذا الخطوة كثير مهمة مشان بالسهولة يقلب معنا. شايفين؟ وهيك جبت جاط مشان في اقلبها بهذا الشكل. شايفين؟ شايفين كيف صارت؟ وهيك عندي قطر كان جاهز، كاستين مي، كاستين سكر، ومعلقتين ماء الزهر حطيتهم. وهيك كنافة صارت جاهزة، ان شاء الله تعجبكم. لا تنسوا تشتركوا بقناتي. يا ميت اهلا وسهلا فيكم.